رح ارجع اعيد من الاول. كار exercice 33 عندي ال E فيه n éléments x y بدي اخذها partie de E tel que x inclut de y. اعطيت اكزامبل اذا ال E كانت ما حيد كل الديتاي بس هرجع اعيد بس اذا ال E كانت 1 2 3 قلنا احيانا ننقي الاي وبعدين الاكس. ليه؟ اذا اخذت الاي فيها مثلا بس 2 3 شو معقول تكون الاكس؟ كم شوا عندي للاكس tel que الاكس elle est inclus ب y. كم شوا في؟ il y a deux à la puissance قد بما انه هيدا فيه deux éléments donc il y a 2 à la puissance 2 choix. لو الاي كان فيه 3 éléments كم شوا في للاكس 2 à la puissance 3. ليه؟ عم باخذ الاكس رح يكون لي نومبر دو بارتي دو اي. اذا الاي ما فيه شيء الاكس يعني مجبور ما يكون فيه شيء، يعني اي بيكون فيد والاكس ايجال ا فيد. دونك هون عندي كذا شوا بوسيبل. بوركوا؟ لان ما حددوا لي بي كم élément فيه الاي سوري كم élément فيه. ما قالوا لي avec y comporte exactement p élément. ما في اعرف يا البي ما فيه ولا élément. بدي اجربهم كلهم من الزيرو للان لانه الكاردينال دو او هي ان. يعني لما انا جو veux choisir y يا في يكون ما عنده ولا élément يا un seul élément يا deux éléments لاوصل للاي كل شيء y سي او. دونك اول شوا دو y اذا الاي فيه زيرو élément يعني كم شوا عندي للاي؟ اذا في زيرو élément يعني هو فيد اي. شو معقول يكون الاكس؟ الاكس مجبور يكون فيد، يعني عندي ان سول شوا لاكس ان سول شوا لاي، يعني الريزلتا رح يكون ان سول شوا. اذا اكس فيد اي فيد يعني هيدا اول كوبل اذا بدكم فيد فيد il est inclus بي دو او avec vide inclus dans vide. هلا جو كونتينيو. سي جو فو ان سول élément بقلب اي طب ان الاو فيه ان élément جو فو choisir seulement un seul élément من هالان ولور n'intervient pas يعني جو choisis CN1 او عندي ان شوا بوسيبل. ان شوا بوسيبل لنقي ان سول élément بقلب اي. طب اخذت هالان سول élément سولمون اي فيه بس سانجلوتون كم شوا مثلا فيه 3 كم شوا في بوسيبل للاكس؟ سي اكس 2 à la puissance 1. ليه 2 à la puissance 1؟ le nombre de parties de y هلا c'est par définition 2 à la puissance 1 donc راح تكون 2 à la puissance 1. دونك هيدا عنده ان شوا او سي ان 1 وهيدا عنده 2. الريزلتا بيكون البرودوي تبعهم لانه انا لنقي الكوبل بدي نقي الاكس وبدي نقي الاي. لنقي الاي عندي ان شوا لنقي الاكس عندي 2 شوا دونك سي سي ان 1 فوا سي 2 فوا 2 à la puissance 1. طيب هلا اذا الاي فيه 2 éléments بدي نقي 2 من اصل n. دونك كم شوا بوسيبل عندي للاي سي ان 2 من اصل n élément عم نقي 2 سي ان 2. طب الاي صار فيه 2 éléments كم كا بوسيبل للاكس هلا صار فيه؟ بدك لو نومبر دو بارتي دو اي. الاي فيه 2 éléments لو نومبر دو بارتي دو اي سي كوا 2 à la puissance 2. دونك هيدي سي ان 2 لنقي الاي 2 او كاري لنقي الاكس. دونك لنقي الكوبل اكس اي بدي اعمل لهم فوا. طيب لنكفي جينيرالمون اذا في كا هلا élément بقلب اي من اصل ان عم نقي كا دونك كم شوا بوسيبل سي ان كا. هلا كم quel est le nombre de parties de y y فيه كا élément le nombre de parties de y c'est 2 à la puissance k donc c'est cnk 2k. لا اوصل فينالمون ماكسيموم كم شوا كم élément فيه يكون فيه بالقلب بقلب الاي كلهم يعني في ان élément يعني انا من ان عم نقي ان او تو سامبلومون ان. اذا اخذتهم كلهم سوا يعني ان سول كا بوسيبل بس كم نومبر دو بارتي دو y في عندي سي 2 à la puissance n donc c'est cn2 plus 2 à la puissance n. طيب بنلاحظ كلهم cnn 2n cnk 2k cn2k 2k. طب ما في اكتب الاول 2k اول 2 éléments اللي انا كتبتهم كمان بهالطريقه؟ مبلا الان سو نيت اوتر كو سي ان 1 من اصل ان élément عم نقي 1 وهون وتطلع لي 1 مش من اصل ان élément عم نقي 0 من اصل ان élément عم نقي 0 يعني حتطلع 1 يعني. وهون عم بعمل 2 على بيسانس 0 يلي طلعت كمان ليه عم بكتبهم بهالطريقه؟ حتى يصيروا هلا هي ما تشوفوها عم بعمل 2 على بيسانس cn 0 2 او 0 بلس cn 1 2 على بيسانس 1 بلس cn 2 2 على بيسانس 2 بلس cn k 2 على بيسانس k بلس cn n 2 على بيسانس k. يعني هي شو هي؟ سي لا somme k allant de 0 jusqu'à n cn k 2k. هيدا الاكزرسيس اللي عملناهم الجمعه الماضيه. هيدي شو؟ ça c'est quoi؟ كانه عندي فوا 1 على بيسانس n moins k
Donc ça, ce n'est autre que 2 plus 1 à la puissance n. هيدي اللي هي هون قلنا fois 1 à la puissance n moins 4. Donc 2 plus 1 à la puissance n اللي هي 3, 2 plus 1 3, donc 3 à la puissance n. اوكي؟ دونك هون لنقدر نستوعبه بدنا نعمل اذا بدكم هيدا الجراف، صعب كثير تعرفوها دغري، بس بدي دائما فكروا انه بدي نقي الايديه بهالاكزرسيس، عم نقي الايجريج وبيرجع عم باخذ لو نومبر دو بارتي لاخذ الاكس. من بعد ما نقي الايجريج بنقي الاكس وبعدين بعملهم فوا بعض، يعني لنقي الايجريج عندي ان شوا، لنقي الاكس عندي ان سل شوا، دونك لنقي اكس وايجريج عندي ان فوا. هون لنقي الايجريج عندي ان شوا، لنقي الاكس عندي 2 شوا، دونك لنقي الاكس ايجريج عندي سي ان 1 فوا 2 على بيسانس 1. هيدا الاكزرسيس يمكن هيدا هو الاكزرسيس عن هيدا الاكزرسيس عن الريفلكسيف انه يمكن اصعب اثنين. لو دادي اكزرسيس برجع ذكروني اللي عنده اسئله يسالني. السنه الماضيه اعطينا بيشبه هالاكزرسيس 34 اذا مش هو ذاته، زدنا كيسيون وحده. Soit E et F, deux ensembles finis non vides de cardinal N et P respectivement. Donc le E عنده cardinal N ou le F عنده cardinal P. Combien d'applications de E dans F? هيدي من عطايا بالكور الفكره. Combien d'applications de E dans F؟ بدنا هيك لنعمل اوكي. Combien d'applications من E ل F؟ دونك نحن عندنا ال E عندنا ال F. بدكم تتذكروا شو هي الديفينيسيون للابليكاسيون. لارجع اعيد بس السؤال. عندنا N P، دونك هون في N هون P. بدي ابليكاسيون، بدي اتذكر الديفينيسيون للابليكاسيون شو هي. عندي N اليمون، كمان انا دائما بدكم خذوا اكزامبل بارتيكولي. لو هون في 3 وهون في 4 بنحسب. وعم بعمل ابليكاسيون 1 2 3 بس، وهون 1 2 3 4. بدكم تتذكروا هون لتقدروا تعرفوا السوليوشن بدي اتذكر شو يعني ابليكاسيون. ابليكاسيون شو يعني؟ كل اليمون بالانسامبل دو ديبار مجبور يكون عنده ايماج بالانسامبل داريفي وحده بس، يعني هيدا البوان اذا حطيت هيك منا ابليكاسيون. دونك هيدا البوان اول بوان كم شوا عنده؟ يا 1 يا 2 يا 3 يا 4، يعني عنده 4 شوا. طب ثاني اليمون كم شوا عنده؟ فيهم يكونوا نفس الايماج، هيدا اثنيناتهم عندهم نفس الايماج. وي، لانه نحن عم نحكي عن ابليكاسيون، ما عم نحكي عن انها بيجكتيف، يعني انجكتيف سبجكتيف. يعني اول واحد عنده 4 شوا، رح اغير الكولر بس تشوفوا. اول واحد عنده 4 شوا، ثاني واحد كمان عنده كم شوا؟ يا 1 يا 2 يا 3 يا 4، يعني ثاني واحد كمان عنده 4 شوا. طب ثالث واحد كم شوا عنده؟ كمان 4 شوا، يا فيه يكون هي يا هي يا هي. يعني قد ايه رح يكون فينالمون؟ اول واحد عنده 4، ثاني واحد عنده 4، ثالث واحد عنده 4، دونك سي 4 فوا 4 فوا 4 يعني 4 او كيوب. انتبهوا مش 4 بلس 4 بلس 4، لانه انا عم بعمل الابليكاسيون لازم كل واحد يكون عنده ايماج، يعني اول واحد عنده ايماج، ثاني واحد عنده ايماج، ثالث واحد عنده ايماج. دونك فينالمون لنعمل جينيراليزاسيون، اذا انا الاو فيها ان والبي فيها والاف فيها بي، يعني اول اليمون بالانسامبل دو ديبار كم شوا عنده؟ بي شوا. ثاني واحد كمان بي، ثالث واحد كمان بي، كم مره؟ ان فوا. دونك سي بي على بويسانس ان. دونك هون اذا ما نشوف السوليوشن EF non vide, là je fais zoom. Nombre d'applications de E dans F, E fini de cardinal E, donc E هي من ال X1 لل XN، هون من ال X1 لل XN والY والF من Y1 لل YN. لكن شو قلنا نحن؟ pour chaque XI chaque élément بالensemble de départ كم شوا عنده؟ P شوا. donc اول واحد عنده P وثاني واحد عنده P وثالث واحد عنده P ورابع واحد عنده P وعندي N، donc c'est P fois P fois P à la puissance N fois. Donc le nombre de choix il est P à la puissance N. شو يعني P à la puissance N؟ هلا اذا وقفت هون اكيد صح. P هو cardinal de F والN هي cardinal de E، يعني c'est le cardinal de F à la puissance cardinal de E. هيدا الاكزامبل مشروح للكا جنرال، وانا عملت الاكسبليكاسيون ديتايي لكا اذا هون كان في 3 وهون في 4. اوكي اون كونتينيو. هلا بدكم شو بعدني مبدئيا ذاكره شو اجى بالفحص، هلا برجع بزيد على الكيسيون. هلا دوزيامون combien il y a de fonctions de E dans F. بدي اتذكر شو الفرق بين فونكسيون والابليكاسيون. فونكسيون كمان ممنوع ولا واحد يكون عنده اثنين، هي ممنوعه، كل اليمون ماكسيموم وحده. بس
فيه يكون الاليمان ما عنده ايماج بالفونكسيون. اذا قلتوا لي دو ار dans R à chaque x c'est 1 sur x هي فونكسيون. بس بعدين كيف بتكفوا le domaine de définition c'est quoi؟ c'est R étoile. يعني في بوان واحد وقت ارسمها لهيدي الفونكسيون انا من R ل R برسمها كل الاليمانات عندهم ايماج ما عدا الزيرو ما عنده ايماج. بس ال 1 sur x c'est une application, c'est une sorry مالنا application, c'est une fonction. domaine de définition c'est R étoile. اوكي دونك اللي رح يزيد هي شغله وحده انه فيه البوان بالاول يا يكون عنده ايماج يعني يا بي شوا مثل قبل الى بي شوا او ما عنده ايماج يعني يا حيلا بوان من الاف او ولا بوان بكل بساطه. يعني كم شوا شاك اكس اي رح يكون عنده هالمره بي بلس ان شوا. ارجع اعطي اكزامبل. اذا انا هون عندي 3 مثل قبل وهون عندي 4 عم بحكي عن ابليكاسيون مش فونكسيون. هيدا الاليمون يا في يكون عنده هيدا الايماج 2 3 4 دونك 4 شوا او ولا ايماج يعني الى 5 شوا. هيدا الى 5 شوا وهيدا الى 5 شوا دونك سي 5 à la puissance 3 يعني الكاردينال de f plus 1 à la puissance cardinale de e. Donc de même إذا هي x1 ل xn chaque xi il a p plus 1 choix. Il y a un élément de f ou aucun élément de f. Donc il a p plus 1 choix. Donc le nombre de choix رح يصير p plus 1. يلي اعطيناه السنة الماضي يعني هيدول كانوا هن ذاتهم شوفوا اللي اجى السنة الماضية لي دو لي ميم. بعد في كان كيستيون سي جربوا فكروا فيها ورح نعمل الحل هلا. Combien donc انا رح احط هون combien d'applications injectives في عندي من او ل اف. هلا في ناس عملوا البارتي ا مع بارتي بي اكيد غلط لانه الابليكاسيون هي شقفه من الفونكسيون مش العكس. ما في يعني النومبر دو فونكسيون اللي طلع معي بي بلس 1 على بويسانس ان اكبر من نومبر دابليكاسيون. هيدي مجبور يكون عندها ايماج هي فيه يكون عندها وفيه ما يكون عندها. دونك ما معقول اعمل بارتي ا مع بارتي بي. فكروا فيها. بعدنا لهيدا الكا خدوا اذا هون في 3 وهون في 4 إذا بدي إياها انجكتيف شو يعني؟ لازم نكون فاهمين فكرة الانجكتيف. أول واحد كم شو عنده؟ إذا ابليكاسيون يعني مجبور يكون عندها إيماج. أول واحد عنده شو؟ 1 أو 2 أو 3 أو 4 شوا. يعني أول اللي ما عنده عم بحكيها شوي بركي بتسابقوني أنتم بالتحليل. أول شوا عنده 4 شوا. ثاني واحد لأنه انجكتيف ممنوع يكون عندهم ميم إيماج. دونك خلص هيدا الايماج هيدا خلص طار كانه. دونك ثاني شوا يا هون يا هون يا هون يعني عنده 3 شوا. ثالث بوان ممنوع يكون عنده هول الاثنين اللي قبل لانه انجكتيف. دونك بده يكون عنده قد ايه؟ 2 شوا. دونك سي 4 فا 3 فا 2 بس انتبهوا سي با 4 فاكتوريال لانه بلكي هون كان في 5. لو هون كان في 5 ايماج كانت هذا تطلع 5 فا 4 فا 3. اوكي دونك اول واحد كم شوا عنده؟ 4. الثاني رح يكون عنده 3 والثالث رح يكون عنده 2. لو كان في 5 ايماج كان 5 فا 4 فا 3. دونك نحن هون شو رح يصير؟ اذا هون في ان وهون في بي هيدا كان الاكسرسيس. اول واحد عنده بي شوا، ثاني واحد عنده بي موان 1 شوا، ثالث واحد عنده بي موان 2 شوا لحديت وين؟ لحديدة البي موان ان بلس 1. او اذا بدكم سي ان بي. اول واحد عنده ان شوا، ثاني واحد عنده ان موان ان اكسترا للان موان بي. هلا بس شوف اذا ان موان ان بلس موان ان بلس 1 هيك. دونك هيدا اخر واحد عنده شوا بي موان ان بلس 1 هيدا بي موان 1 اكسترا لاوصل للبي. هيدا عنده بي شوا، هيدا عنده بي موان 1، هيدا عنده بي موان 2. بما انهم في ان ما بوصل للبي موان ان لانه عندي 1 2 للان صاروا ان بلس 1 دونك بلس 1 يعني قبل البي موان ان اذا بدكم. اوكي هيدا اول واحد. البي موان 0 هو اول واحد، بي موان 1 ثاني واحد، بي موان 2 ثالث واحد. دونك اخر واحد ليصيروا عددهم ان بما انه بلشت من الزيرو توصل اذا بدكم للان موان 1 يعني موان ان موان 1 او موان ان بلس 1. ما بعرف اذا وضحت الفكره او لا بس رح يطلع جواب بي فا بي موان 1 فا بي موان 2 لحديدة البي موان ان بلس 1. دونك سي بي ان.
طيب في شي كيستيونات هلا يلي